صديقي العزيز، سلام الله عليك ورحمة منه وبركات. أنا عارف إن أنا اتأخرت عليك شوية الفترة اللي فاتت، لكن خليني أقولك برضو إن ده كان بصراحة لسببين. سبب منهم كان يعتبر شخصي شوية وعائلي، وإني كنت مشغول شوية في شوية حاجات كده شخصية وعائلية الفترة اللي فاتت، ويمكن والله لحد دلوقتي لسه مشغول فيه. لكن علشان برضو ما اتأخرش عليكم أكتر من كده، ولأنكم فعلا والله وحشتني إن أنا أتكلم معاكم وناخد وندي كده مع بعض، وتسمعوني واسمعكم واعرف ارائكم وتكتبوا لي الكومنتات بتاعتكم الجميله وارائكم واسئلتكم وناخد وندي مع بعض. ده وحشني جدا فعلا الفتره اللي فاتت، فما كانش ينفع ان انا اتاخر اكتر من كده الصراحه يعني. زي ما هو علشانكم فهو علشان انا كمان برضو، زي ما انتم ممكن يعني ان شاء الله تكونوا بتستفيدوا من حاجه زي دي، فانا برضو بستفيد زيكم، ويمكن اكتر منكم كمان ان شاء الله. السبب التاني بقى، وهي حاجة تخصكم انتوا برضو وتخص البودكاست والمحتوى بتاع الحلقات الفترة اللي جاية بإذن الله، واللي هنعمل فيه تغيير شوية كده يعني ايه، ان شاء الله يعجبكم ويكون في شيء من التطوير. تحس فعلا ان المحتوى مختلف عن قبل كده، احسن ان شاء الله، مش مجرد انه مختلف، لا يبقى احسن، يبقى افيد، يبقى اقيم. هنختار فعلا المواضيع اللي بتهمكم بشكل قوي جدا. هنحاول برضو نطور اكتر في رتم الحلقة، في هيكل الحلقة ذات نفسه، في تسلسل الحلقات. كل التفاصيل دي انا مش عايز اتكلم فيها في الحلقة ديت، علشان الحلقة دي ان شاء الله هتبقى تكملة للجزء الاولاني من تلخيص كتاب العادات السبع للناس الاكثر فاعلية اللي بدأناه الحلقة اللي فاتت. فعلشان ما نضيعش وقت كبير من الحلقة ديت في تفاصيل ممكن تكون محتاجة شوية وقت شوية، فهنعمل الحلقة اللي جاية بإذن الله نتكلم فيها في التفاصيل دي، ازاي هنطور المحتوى ان شاء الله، هنضيف له ايه، هنعمل فيه ايه. برضو اعرف ارائكم، اعرف اقتراحاتكم ان شاء الله، بحيث نبدأ ان شاء الله واحنا كلنا شبه متفقين على افضل شكل ممكن وافضل طريقة ممكنة نكمل بيها مع بعض الفترة اللي جاية بإذن الله على خير. لكن قبل ما نبدأ، لو انت اول مرة تسمعني، خليني الاول اعرفك بنفسي. انا اسامة جاد، وانت دلوقتي بتسمع بودكاست من زكاها. بودكاست من زكاها مهمته الاساسية انك تعرف رسالتك في الحياة، تعرف انت ميسر لايه، وده عن طريق 3 محاور احنا بنهتم بيهم، وهما الوعي بالذات وتطوير الذات وتسويق الذات. وعي وتطوير وتسويق، يعني بالبلدي كده ومن الاخر ان شاء الله هيساعدك تتخلص من حالة التوهان اللي انت بتحس بيها، واللي ناس كتير مننا بتحس بيها. مش شرط طول الوقت، احيانا في وقت معين بتبقى عايز حد شوية ياخد بإيدك، فده دورنا إن شاء الله مع بعض بقى في البودكاست، بودكاست من زكاها، إن إحنا نعمل ده، إن إحنا ناخد بإيد بعض ونطلع من مرحلة التوهان والتشتت والتخبط اللي إحنا ما بنبقاش عارفين فيها نعمل إيه ونتصرف إزاي ونبدأ منين ونروح على فين، وتفاصيل تانية كتير بتكون محيرانا أكيد يعني. لكن بفضل الله وكرمه وتوفيقه هنلاقي حلول لكل الحاجات اللي إحنا بنقابلها، أو عندنا أسئلة نفسنا نلاقي إجابات واضحة وواقعية ليها إن شاء الله. يلا بينا بقى نكمل قصة عم حكيم مع عمر، أو قصة عمر مع عم حكيم. طبعا زي ما انتوا عارفين إن عمر وعم حكيم تقريبا بقوا أصحاب جدا بقى خلاص، وبقى عمر كل لما يلاقي نفسه محتار أو حاسس إن هو تايه شوية يكلم عم حكيم ويتقابله. وده بقى اللي حصل المرة دي فعلا. عمر قرر إن هو يكلم عم حكيم مرة تانية علشان ياخد بقى الخلاصة. قابله بالفعل وقال له: عم حكيم، دلوقتي انت ما شاء الله عليك نصايحك وكلامك فرق معايا جدا، لكن على قد ما فرق معايا بالإيجاب، على قد ما بساعات بحس ان انا برضو لسه تايه شوية، ان انا لسه مشتت، واحيانا يمكن اكتر من الاول، من كتر ما بقت في حاجات كتير قدامي، حاجات كويسة، فساعات بحس ان انا مش عارف ابدأ منين فيهم. فياريت تقول لي بقى عم حكيم اعمل ايه في النقطة دي. عم حكيم بصله كده بمنتهى الهدوء والحكمة، ما هو عم حكيم بقى براحته الراجل يعني. المهم قال له: بص يا عمر، خلينا بقى نراجع كده على الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده مع بعض، ونكمل على شوية نصايح ومعلومات جديدة المرة دي ان شاء الله. وعلشان ما تتوهش مني، هم 7 عادات هقول لك عليهم النهاردة، هلخصهم لك واسهلهم لك على قد ما اقدر بإذن الله. بص يا عمر، زي ما بدأنا قبل كده واتكلمنا، قلنا ان اول عادة المفروض تلتزم بيها قدر الامكان انك تكون مبادر. تخيل معايا كده حد كل يوم بيصحى الصبح، الدنيا عمالة بتجري بيه، الشغل عمال بينادي عليه من ناحية، الموبايل بيرن، دماغه مليانة بالافكار اللي مش مترتبة، مش عارف يبدأ منين ومش عارف هو رايح على فين. تتخيل بقى ان الشخص ده ينفع يكمل حياته بالطريقة دي؟ عمر رد عليه بمنتهى القوة والتأكيد: اكيد طبعا لا.
قال له بالظبط طبعا يا عمر. دلوقتي بقى أول خطوة الشخص ده المفروض ياخدها في حياته إنه يكون هو الفعل مش رد الفعل. يعني بدل ما يسيب كل حاجة حواليه بتتحكم فيه، على الأقل يشوف الجزء اللي ينفع هو يكون فعل فيه مش رد فعل، اللي ينفع هو يغير فيه، اللي ليه سيطرة عليه، ويبدأ يشتغل على الجزء ده. يا سيدي لو عنده جزء تاني خارج عن إرادته أو مش قادر يغيره لأنه ما يخصهوش أو لأنه مش تحت سيطرته، فخلاص مش لازم ده يتغير. على أقل تقدير بقى يشتغل على الجزء اللي هو فعلا قادر ويقدر بإذن الله إن هو يغيره. عارف يا عمر، كان عندي واحد صاحبي كل لما أقعد معاه كان دايما يشتكي لي، كل لما يبدأ حاجة مش عارف يكملها، دايما حاسس إن الظروف معنداه، دايما حاسس إن الناس كلها ضده. لحد ما جيت في مرة وسألته سؤال في منتهى البساطة: طيب تمام، بعد كل اللي انت بتحكوه لي ده انت بقى عملت ايه؟ فصاحبي ده بصلي كده وسكت، ما كانش فيه كلام قادر يقوله، لكن كل اللي قاله: انت عايزني اعمل ايه يعني؟ هو المفروض ايه اللي اعمله؟ قال له بمنتهى البساطة. ده عم حكيم بقى بيرد عليه، قال له: شوف ايه اللي في ايدك دلوقتي ينفع يتعمل وده اللي تعمله. ابدأ بأي حاجة حتى لو بسيطة، خد أي خطوة حتى لو انت شايفها خطوة مش فارقة قوي، أحسن من مفيش. لما تبقى فعل حتى لو فعل بسيط أحسن ما تكون رد فعل طول الوقت. فهو بقى يا عمر النقطة هنا والكلام كله هنا، إن بين كل فعل ورد فعل في مساحة ما بينهم. المساحة دي بقى هي اللي فيها حريتك، وهي اللي فيها مقدرتك إنك تختار. فعل حصل وهياخد شوية وقت، سواء بقى الوقت ده قصير جدا أو طويل نسبيا، علشان يبقى فيه رد فعل عليه. ما بين بقى الفعل ورد الفعل الوقت ده انت اللي بتبقى فيه مالك لقرارك، مالك لاختيارك. انت اللي بتقرر في الوقت ده هتعمل ايه، هتتصرف ازاي. ودي بقى نقطة جوهرية جدا، ان انت حتى لما هتكون في اوقات رد فعل مش فعل، فانت حر تختار رد فعلك ده هيكون عامل ازاي. طبعا الموضوع مش سهل كده زي سهولة الكلام، لا أكيد الموضوع ده بيحتاج شغل وتدريب منك وممارسة وفشل ونجاح وفشل ونجاح وهكذا. وهي أي حاجة طالما أنت عايز فعلا تغيير حقيقي لازم هتمر بالمراحل دي، لكن الفكرة إنك تكون بتحاول. عمر طبعا عمال يسمع من عم حكيم وهو في منتهى الانبهار، وبص لعم حكيم قال له: الله عليك يا عم حكيم، كمل كمل يا عم حكيم كمل، انت كلامك كله حكم والله. بيكمل فعلا عم حكيم وقال له: خلينا بقى ندخل على العادة التانية، وهي ابدأ والنهاية في ذهنك. أو بالبلدي كده، قبل ما تبتدي حاجة لازم تكون عارف انت عايز توصل لإيه الأول. زي مرة برضو شاب زيك كده يا عمر تقريبا في نفس سنك كان عنده نفس الفكرة برضو، ولقيته مرة بيقول لي: أنا بحاول على فكرة أشتغل وأتعلم وأجري وأعمل حاجات كتير، بس مش عارف ليه دايما حاسس إن برضو واقف مكاني. فسألته وقلت له: طب انت عايز توصل لفين؟ فقال لي: بصراحة مش عارف، يعني مفيش حاجة محددة، بس انا بحاول اعمل اللي عليا. فرد عليه اما حكيم وقال له: اهو ده بقى السبب اللي مخليك حاسس دايما انك واقف مكانك. انت ممكن تكون بتتحرك وممكن تكون بتبذل مجهود فعلا، ممكن تكون بتعمل حاجات كويسة، بس انت عامل زي اللي قاعد على كرسي هزاز، كرسي اللي بيتمرجحوا عليه ده وهم قاعدين. بتبقى بتتحرك طول الوقت وعمال تتهز طول الوقت وحاسس ان في حركة طول الوقت، ولكن ثابت برضه في مكانك طول الوقت، لان الكرسي ما اتحركش من مكانه فعليا، هو عمال بيتحرك لكن بيتحرك في نفس المكان. وده كله لان انت مش محدد انت عايز اصلا توصل لايه، مش محدد الوجهة بتاعتك، الهدف بتاعك الرئيسي او رسالتك الكبيرة في الحياة. مفيش رؤية عندك اصلا، وبالتالي هتفضل حاسس انك تايه ومحتار مهما برضو كنت بتبذل مجهود وبتحاول تعمل اللي عليك. فهو يا عمر نفس الموضوع برضو كده، اللي ماشي من غير هدف ومن غير ما يعرف هو عايز يروح فين اصلا، ممكن كل الشوارع توديه وكل الطرق توصله للي هو عايز يوصله، بس يا ترى بقى هو هيمشي في كام شارع، ولا هياخد الشارع الأقصر اللي هيوفر عليه مجهود كبير وهيوفر عليه توهان كتير وسط الشوارع، ولا لو كان عارف هو رايح فين من الأول كان على أقل تقدير حتى لو تاه شوية في النص بس مش هيفضل تايه على طول، على الأقل ممكن يسأل، هيعرف يتصرف. زي واحد مسافر مكان معين، فعلشان يسافر مكان معين عرف ان هو مثلا المفروض يركب
القطر الفلاني مثلا، فراح فعلا محطة القطر، فلا أي قطر في سكته وراح راكبه، ففي نص الطريق اكتشف إن هو رايح مكان تاني عكس أصلا المكان اللي كان رايحه. المكان مثلا اللي كان رايحه وليكن في اتجاه الشمال، لقى القطر اللي راكبه رايح في اتجاه الجنوب، يعني العكس تماما. فهو ركب القطر عمال بيتحرك اهوت، لكن رايح في اتجاه تاني خالص. فخليك دايما فاكر بقى يا عمر ان النجاح مش انك تعمل حاجات كتير وخلاص، لكن النجاح انك تعمل الحاجات الصح اللي المفروض تعملها واللي توصلك لهدفك ان شاء الله. وده مش معناه برضو علشان الحتة ديت ما تقعش فيها من الناحية التانية بقى انك لازم تحدد حاجة واحدة بس، ولازم ترسم الطريق بالملي وتبقى عارف كل خطوة فيه قبل ما تبدأ. لا كده برضو هتقلب الناحية التانية وهتلاقي نفسك مش عارف تتحرك، او لما هتتحرك هتبقى قفلت على نفسك فرص تانية كتير كنت ممكن تاخدها معاك في حساباتك برضو. لكن الموضوع وسطي، لا تكون محدد طريقك بالملي وحاسبه خطوة خطوة، لأن ده مش منطقي ومش واقعي، ومحدش بيبقى عارف كل حاجة بنسبة 100%. أكيد طبعا أنا في الآخر بشر، لكن على أقل تقدير لما تاخد خطوة أو خطوتين تسأل نفسك وتقيم النتيجة اللي انت وصلت لها. انت كده ماشي في الطريق الصح؟ انت كده بتقرب ولا بتبعد؟ ده بيضيف لك ولا بياخد منك؟ ده إيجابي ولا سلبي؟ فبتكون حاجة كده وسط بين الفكرتين دول، فكرة إنك تبقى سايب الموضوع عشوائي بنسبة 100%، أو عايز تحدد كل حاجة فيه وتبقى عارف كل تفصيلة فيه برضه بنسبة 100%. لا ده ينفع ولا ده ينفع. العادة التالتة بقى إنك ترتب أولوياتك وتشوف إيه الأهم، ويبقى ده اللي بتبدأ بيه دايما. عارف المشكلة الكبيرة اللي معظمنا بيقع فيها يا عمر؟ إن إحنا بنقضي يومنا تقريبا كله أو أغلبه في حاجات مش مهمة، أو حاجات إحنا حاسين أو فاكرين إن هي مهمة، واللي ادانا الإحساس ده هي حاجة أنا هقولك عليها دلوقتي. عايزك تجيب معايا كده يا عمر ورقة وقلم وارسم فيها 4 مربعات. مربع اكتب فيه مهم وعاجل، المربع التاني اكتب فيه مهم وغير عاجل، المربع التالت اكتب فيه غير مهم وعاجل، المربع الرابع غير مهم وغير عاجل. فانت كده عندك مربعين، الاتنين مهمين لكن واحد فيهم عاجل والتاني غير عاجل، وعندك مربعين تانيين الاتنين غير مهمين بس واحد فيهم عاجل واحد فيهم غير عاجل. اهو يا عمر بقى تقريبا الحاجات اللي انت بتمر بيها في يومك واللي كلنا بنمر بيها في يومنا ما بتخرجش عن ال4 حاجات دول. يا اما تبقى حاجة مهمة وعاجلة يعني لازم تتعمل على طول، يا اما حاجة مهمة بس مش عاجلة يعني مش لازم تتعمل على طول لكنها مهمة برضو، او حاجة غير مهمة لكنها عاجلة، او حاجة لا هي مهمة ولا هي عاجلة، يعني لا هي ليها قدر من الأهمية ولا لازم تتعمل على طول. قال له أكبر مشكلة بقى لو كان أغلب يومك في المربع الأخير اللي هو الغير مهم والغير عاجل ده، أو يكون في المربع قبل الأخير اللي هو الغير مهم ولكنه عاجل. وطبعا المربع الأخير اللي هو الغير مهم والغير عاجل ده مش محتاج أشرح لك بيكون زي إيه. ده زي أي حاجة سلبية أنت بتضيع فيها وقتك، زي انك مثلا تمسك الموبايل تقعد كده تقلب فيه بدون اي هدف، ما انتش عارف اصلا انت بتشوف ايه دلوقتي ولا انت اصلا بتعمل ايه، لدرجة ان انت ممكن تقعد نص ساعة او ساعة وبعدين فجأة كده تسأل نفسك وانا كنت داخل اعمل ايه، وانا كنت ماسك الموبايل ليه اصلا، ولا كنت عايز اوصل لايه، تلاقي نفسك ما انتش عارف. وده تقريبا اغلبنا اذا ما كانش كلنا بيمر بالفكرة دي وبالموضوع ده. فده الغير مهم والغير عاجل، لا هو حاجة مهمة ولا هي حاجة عاجلة أصلا لازم تتعمل دلوقتي على طول. الحاجة التانية برضو اللي هي بقى ممكن تكون عاجلة لكنها غير مهمة، زي مثلا وليكن ماتش معين، هو ممكن يكون ليه ميعاد معين لازم طبعا تتفرج عليه في الوقت ده، لكن الفكرة بقى ان هو مش واصل لدرجة الأهمية انك تعطل حاجة تانية ممكن تكون أكثر أهمية منه علشان خاطر حاجة زي كده، او ان يكون ده واخد اغلب يومك واغلب وقتك. وانا مش بقول لك عمر طبعا ما تتفرجش على الماتشات، انت عارف ان انا بتفرج على ماتشات برضو، لكن الفكرة في ترتيب الاولويات زي ما بنقول، ان ما ينفعش المربع برضو رقم 3 ده اللي هو الحاجات الغير مهمة ولكنها عاجلة تبقى هي اللي واخدة اولوية في يومنا،
وهي اللي تبقى واخدة المساحة الأكبر من اهتمامك ومن تركيزك. نيجي بقى للمربعين الفاضلين، وهما المهم العاجل والمهم برضو ولكن غير عاجل. اهي بقى الفخ بيبقى في المربعين دول برضو. ازاي بقى؟ صحيح يا عم حكيم. ازاي ده؟ انا قلت خلاص بقى انا كده تمام، انا عرفت ان انا اهم حاجة ما اجيش ناحية المربعين التانيين اللي هم فيهم حاجات غير مهمة، او على اقل تقدير اقلل منهم جدا واقلل من الاهتمام وبالمساحة اللي هم واخدينها في يومي. وخلاص بقى عرفت ان المربعين التانيين اللي هم فيهم الحاجات المهمة هم دول اللي انا هركز عليهم. فالفخ فين هنا يا عم حكيم؟ رد عليه عم حكيم وقال له خليني اقول لك الفخ فين بقى في المربعين دول. طبعا انك تكون ما بين المربعين دول ده شيء كويس مش وحش، لكن الفكرة بقى ان انت هتلاقي عقلك غصب عنك متبرمج على الاهتمام اكتر بالمهم العاجل. المهم العاجل اللي هو ليه قدر من الأهمية ولازم يتعمل على طول، وده طبعا لازم نهتم بيه، مش هقولك لأ يا عمر. لكن الفكرة بقى لو المربع ده والحاجات اللي في المربع دي ضاغط برضو على وقتك وعلى عقلك وعلى تفكيرك وعلى اهتمامك لدرجة انك نسيت الحاجات اللي هي مهمة ولكنها غير عاجلة. المربع ده بقى اللي فيه الحاجات المهمة الغير عاجلة بيكون فيه احيانا التطور الرهيب اللي ممكن تعمله في حياتك وفي شخصيتك. زي مثلا انك ممكن يكون عندك فكرة لمشروع المفروض تبدأ تشتغل عليها، بس انت عمال تأجلها علشان مش حاسس ان هي عاجلة. هي مهمة انت حاسس بأهميتها، بس عشان مفيش حاجة عمالة بتلح عليك وليها وقت معين وانت حاطط لها زي جدول زمني معين كده انك تبدأ في الموضوع ده وتمشي بتدرج معين فيه، فعشان كده عمال تأجلها لحد ما ممكن تنساها كمان مع الوقت. زي مثلا انك تاخد كورس انجليزي تطور مثلا من اللغة بتاعتك، فانت حاسس بأهمية الموضوع لكن عمال تأجله لانه ما هوش ملح عليك دلوقتي. زي مثلا انك يبقى عندك عادة سلبية معينة المفروض تحاول تشتغل عليها بشكل افضل، تحاول تتخلص منها لو هي مأثرة على كل حياتك بشكل سلبي، لكن علشان الموضوع مش ملح ومش عاجل عمال برضو تأجل فيها. فهنا بقى الفخ. طبعا عمر في الوقت ده كان تقريبا مبرق ومذهول من ان فعلا ده يمكن اكبر فخ اغلبنا بيقع فيه، وخصوصا الناس اللي هي بتبقى عايزة تطور من نفسها والناس اللي هي فعلا عايزة تجتهد وتشتغل على نفسها بشكل افضل. يا خبر يا عم حكيم، انت لفتت انتباهي لنقطة رهيبة، نقطة فعلا لو افتكرتها على طول وشغلت بالي بيها كل ما اخد قرار وكل ما اجرب حاجة جديدة هعملها اشوف دي في انه مربع فيهم، اكيد ده هتفرق معايا جدا يا عم حكيم ان شاء الله. قال له بالظبط يا عمر. وهي بقى دي النقطة اللي الاشخاص اللي بيطوروا نفسهم فعلا بفاعلية بيهتموا بيها جدا، وهو فكرة الاهتمام بالمهم، مش لازم العاجل لكن المهم اللي فعلا ليه اثر كبير، المهم اللي انت عارف فعلا انك لما هتعمله وتلتزم بيه وتستمر عليه هيفرق فرق كبير جدا في حياتك، هيعمل طفرة ونقلة كبيرة جدا في شخصيتك، او على المستوى المهني او على المستوى الاسري والعائلي، ايا كان الحاجة ديت في اي جانب بالظبط. لكن انت عارف ومتأكد انك لما هتعملها ان شاء الله هتفرق معاك جدا في اي جانب من الجوانب المهمة في حياتك. وخلينا بقى يا عمر ندخل على العادة الرابعة، وهي انك تفكر بمبدأ وين زي ما بيقول الأجانب، يعني اكسب وأنا أكسب، يعني نكسب احنا الاتنين. لأن ناس كتير مننا بيبقى تفكيرها دايما ان ما ينفعش أي طرفين داخلين في أي مشروع مثلا أو علاقة معينة أو حتى نقاش معين أو حوار معين أو تفاوض معين ان الاتنين ينفع يكونوا كسبانين وينفع يطلعوا من الحاجة دي الاتنين كسبانين. لا، احيانا بيكون طريقة تفكيرنا ان يا اما اكسب يا انت تخسر، ما ينفعش احنا الاتنين نكسب. وده طبعا بيهدم اي علاقة ايا كان نوعها بقى ايه، لان العلاقات القوية مبنية على الاحترام المتبادل. والمكسب الحقيقي مش اني اخد منك ايه وبس، لا، المكسب الحقيقي ان انا وانت نطلع من الموقف ده بفايدة لينا احنا الاتنين، بمكسب لينا احنا الاتنين.
عارف يا عمر، انا كان في مرة مشروع دخله شراكة مع واحد صاحبي، وللأسف مع الوقت صاحبي ده كان بيحاول يضغط عليا علشان يطلع هو بأكبر فايدة ممكنة، بغض النظر بقى عن أي نتيجة ممكن نوصل لها أو ممكن المشروع يوصل لها. المهم يطلع هو بأكبر مكسب وبأكبر نتيجة وبأكبر فايدة ليه. لحد ما قعدت معاه في مرة وقلت له على فكرة، أنا مش ضد إن أنت تكسب، بالعكس أنا عايزك تكسب وعايزك تكسب كويس جدا كمان، لكن أنا طالب منك حاجة واحدة بس، وأنت بتحاول تكسب ما توصلنيش إن أنا بكون بخسر في نفس الوقت اللي أنت بتكسب فيه. يا سيدي اكسب زي ما أنت عايز، بس خليني على أقل تقدير أكسب معاك برضو. وبالفعل من ساعتها بدأ يسمعني وبدأ ياخد باله من حاجة هو تقريبا كان معمي عنها أو ما كانش واخد باله منها، والأمور اتغيرت كتير والوضع اتغير. فاللي عايز أقوله لك إنك لا تسمح لنفسك ولا تسمح لحد إن هو يغير من القاعدة دي أو أنت تغير من القاعدة دي، إن إحنا الاتنين نطلع كسبانين إن شاء الله. تحب بقى يا عمر تسمع العادة رقم 5 ولا كفاية كده؟ رد عمر طبعا بمنتهى اللهفة: ازاي يا عم حكيم، بسرعة كمل الله يكرمك، أنا النهاردة الموضوع فارق معايا جدا وكلامك فارق معايا جدا بصراحة. قال له ماشي علشان ما طولش عليك. العادة ال5 يا سيدي هو اللي انت عملته معايا دلوقت، هو رد فعلك معايا دلوقت، وهو انك تسمع قبل ما تتكلم، انك تفهم علشان انت كمان تتفهم. عارف احنا ليه ساعات بنتخانق في نص الكلام، في نص اي حوار بنبتديه مع بعض؟ او ليه ممكن علاقة تنهار بسبب موقف بسيط او موقف صغير؟ علشان ببساطة احنا بنسمع علشان نرد، مش علشان نفهم الطرف التاني او نعرف هو عايز يوصل لإيه أو عايز يوصل إيه أو إيه المشكلة اللي عنده أو بيدور على حل ليها عامل إزاي. لأ، إحنا بنسمع علشان بس نرد. فياريت بقى تحاول قدر الإمكان إن لما تلاقي حد بيتكلم معاك وهو عايز فعلا يتكلم معاك تسمعه بقلبك قبل ما تسمعه بودانك، وساعتها فعلا هتحس بتطور رهيب في كل علاقاتك. أما بالنسبة بقى يا سيدي للعادة رقم 6، إن خليك دايما حريص على التعاون أو على التكامل. حاول دايما تفكر بإن ساعات 1+1 يساوي أكتر من 2. وخليك عارف إن الناس القوية فعلا، الناس الفعالة بجد، مش بتشتغل لوحدها، ومش دايما بيشوفوا الناس اللي حواليهم منافسين ليهم، بالعكس هما بيشوفوهم مكملين ليهم. تخيل كده بمناسبة الماتشات زي ما كنت بقولك دلوقتي، إن في فريق كرة قدم مثلا، وكل لاعب في الفريق ده قرر ان هو يلعب لوحده وينسى كل زمايله اللي بيلعب معاهم. تتوقع ان الفريق اللي كل لاعب فيه بيفكر بالطريقة دي ان الفريق ده ممكن يكسب؟ غالبا لا، ولو حصلت مرة مش هتحصل عشرات المرات. لكن لما هيفكروا مع بعض ويخدموا على بعض ويتعاونوا مع بعض، النتيجة هتكون من احسن ما يكون، ولو فشلت مرة هتنجح عشرات المرات. وخليك دايما فاكر انك لو عايز تمشي بسرعة فممكن ساعتها تمشي لوحدك، لكن لو عايز توصل لأبعد نقطة ممكن حد يوصل لها، فانت محتاج ساعتها تمشي مع حد، مش تمشي لوحدك. وصلت يا عمر؟ وصلت عم حكيم، وصلت. طيب يلا بينا بقى علشان الوقت سرقنا. خليني اقول لك على العادة ال7 بمنتهى البساطة، وهي انك تطور نفسك باستمرار. وعلشان تفتكر العادة دي وعلشان اوصلها لك بمنتهى البساطة، تخيل ان انت نجار، والنجار طبعا من أهم الأدوات بتاعته، الجزء لا يتجزأ من العدة بتاعته هو المنشار طبعا. تخيل بقى المنشار ده انت شغال بيه على طول، عمال تقطع بيه عمال تقطع بيه، شغال بيه وبس. هيجي عليه وقت وهيكون مش حامي، هيكون تلم كده زي ما بيقولوا، مش هيقطع كويس زي ما كان بيقطع في الأول، هيبقى تقطيعه ضعيف. فانت محتاج تعمل ايه بقى ساعتها؟ ايوه، محتاج تحمل منشار ده تاني، توقف تقطيع شوية كده، تاخد فاصل، تحمل منشار وترجع تكمل شغل بيه. هو ده اللي انت محتاجه مع نفسك برضو طول الوقت، انك انت بتعمل اللي عليك وكل حاجة، لكن كل فترة كده لازم تكون بتطور من نفسك، بتحسن من مهاراتك، بتتعلم حاجة جديدة حتى ولو بسيطة. هي الفكرة بس ان زي ما المنشار كده كان محتاج شوية صيانة، انت برضو كل فترة اكيد بتحتاج برضو شوية صيانة كده. زي ما قلت لك بقى، تقرأ كتاب جديد، تقرأ كام صفحة حتى جداد، تاخد تدريب معين، تجرب حاجة معينة كان نفسك تجربها،
تحسن من عادة يومية انت بتعملها على طول، وما الى ذلك بقى من الافكار الكتير. ويلا بينا بقى يا عمر، الله يكرمك، علشان ايه انا اتأخرت قوي النهاردة والقعدة معاك بصراحة ما بتشبعش منها. عمر قال له انت اللي بتقول كده يا عم حكيم؟ ده انا المفروض اقول لك الكلمتين دول. لكن ماشي خلاص، علشان ما اخركش بزيادة، ان شاء الله باذن الله برضو لنا لقاء تاني علشان استفيد اكتر من حكمتك وخبرتك دي يا عم حكيم. قال له ماشي يا سي عمر، المهم بس تخليك فاكر اللي احنا قلناه وتطبق، ما يبقاش بقى مجرد كلام. ابدأ بقى اشتغل وابدأ طبق الكلام ده، وخليك فاكر برضو ان التطبيق ما بيجيش مرة واحدة والتغيير ما بيجيش مرة واحدة. ابدأ ولو بحاجات بسيطة، ابدأ بخطوات بسيطة، وخلي خطوة تجيب خطوة، وإن شاء الله بإذن الله ربنا هيكرمك وهتوصل للي انت عايزه، وهتكون من أفضل ما يكون إن شاء الله. إلى هنا بقى يا صديقي العزيز خلصنا الجزء الثاني من ملخص كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية، واللي حاولنا نعمله كده زي ما انتوا عارفين في شكل قصة بسيطة عشان نخلي الموضوع خفيف شوية، يعني ما يبقاش مجرد نصايح بشكل صرف وخلاص. فياريت بقى لو انت مش عامل متابعة لحد دلوقتي اعمل متابعة من اي منصة بودكاست انت بتسمعنا منها. ويا سلام لو عملت تقييم ايجابي لينا وكتبت ريفيو كويس كده يخلينا نتشجع اكتر واكتر من باب دعم المحتوى اللي ان شاء الله يكون هادف بجد ونافع بجد ليكم ولينا وللجميع ان شاء الله. استنانا بقى الحلقة اللي جاية بإذن الله اللي هنتكلم فيها عن المحتوى الفترة اللي جاية إن شاء الله في البودكاست هيكون عامل إزاي، إيه اللي ممكن نغيره، إيه اللي ممكن نطور منه. وبرضه لو عندك أي اقتراح خليك جاهز بيه أو اكتبه لنا من دلوقتي في التعليقات اللي مع الحلقة. ومتنساش برضه تشارك الحلقة ديت مع أصحابك ومع حبايبك بحيث الفايدة تعم على أكبر عدد ممكن إن شاء الله. شكرا صديقي العزيز.